كثير مبسوط والله كثير، وانا بقول لك الفرح اللي ما بعطينا انسان. اللي كنت طيبه يا امي، لك انا ليلى، ليلى لك انا ليلى، اللي كنت بتروحي بتخبي لي البرتقال وتخبي لي التفاح وتخبي لي ازازه المصاري من عند خالي. تعرفوا علي وصاروا يحكوا معي، بنت اختي قالتلي وامي ميته سميره، كانوا عم بيسالوا علي، قالتلي بنت اختي قالتلي وعد دورنا عليك ما لقيناكي خمناكي ميته، قالوا لي والله زعلت وفرحت، زعلت على اهلي ميتين ما شفتهم ولا سمعت صوتهم، وفرحت حكوا ولاد اختي معي داخلك يا للوش سمعنا صوتك احلى فرحه لنا يا للوش، للوشي ازيك؟ ان شاء الله كويسين اولادك، قلت له كلياتهم كويسين.